قطع شلون؟ شوف. شوف هذا سياج، اسوي سياج بيني وبين اخويا. الخوان يظلون 100 سنة ما حد يتفارق، بس فارقتهم النسوان. باوع باوع. قاعد ذبه ذبه ذبه. باوع حجي، باوع باوع باوع. باوع هذا الشغل مال النسوان هذا. وما اسوي. شوف السياج بيني وبين اخويا اسوي. بين اخويا. انا اسوي سياج بيني وبين اخويا. باوع. وصفه ونداء. باوع. مع الاسف والله. مع الاسف الخوان قلب على قلب، وناس على ناس، وناس تطي الناس. شوف اسوي حاجز بيني وبين اخويا. وتريدون الله يرحمنا؟ والله فلا الله يرحمنا، فلا الله يرحمنا، الخلل بينا احنا. شوف وتريدون الله يرحمنا، سياج بيني وبين اخويا اسوي. باعوا باع السياج هذا، عزل اخوه عن اخوه الثاني. باع باوع. تريدون الله يرحمنا؟ الله ما يرحمنا. ها هاي وين لقيت هاي السالفة هاي؟ هي فخ من ناكع على ناكع على الشارع، مو هاي بيني وبين اخوي.